السلام خويا، شنو هما لي موديول اولا لي مود وي لي مود اللي كنخدموا بهم مع السي شارب. واحسن مود كنقصد مود كونيكتي وديكونيكتي لينك. شوف اخوان، حاولوا تيفيتيو هاد الكونسيبت هاد القضيه ديال مود كونيكتي مود ديكونيكتي كدا اجوتي. حاولوا تفاداو هاد اللعيبات ديال هاد ديمو تكنيك اللي هما كوتيديان كيتعاودوا في لو اف بي بي تي كيعاودوهم لي بروف. حاولوا تيفيتيوهم، بحال بقيتي محدود ما عمرك غتخرج بواحد الريزولتا. يعني شنو كنقصد؟ بحال مثلا حنا ملي كنقولوا مثلا مود كونيكتي ولا المود ديكونيكتي اولا كيلكو سوا على حسب لو بوزوان باش غتخدم. عندك اون ابليكاسيون، سواء اون ابليكاسيون ديسكتوب، سواء اون ابليكاسيون ويب، سواء اون ابليكاسيون موبيل. مشيو لابليكاسيون ديسكتوب في سي شارب اولا في دوت نت، كتصاوبوا كاين واحد فريم ورك اللي سميتها ويندوز فورمز. دونك كتعطيك لو دروا انك تكري دي زابليكاسيون ديسكتوب. il se base على دوت نت كور بيان سور، il se base على دوت نت كور ياك، وكيكونوا كروس بلاتفورم، يعني تانستالها في لينكس في الماك ما كاين حتى اشكال. وهذا الشيء بيان سور راه تنخدم به ديما. دونك انا عندي الداتا اولا الداتا اولا هذاك الكوميونيكاسيون ما بين باز دو دوني والابليكاسيون كدوز اترافير واحد الاو ار ام. فهمتيني؟ يعني او ار ام اوبجيكت ريليشنال مابر اولا مابينغ. دونك هذا الاو ار ام هو اللي كيتكلف يجيب الداتا اولا الداتا من البازو دوني وكيحطها البازو في لابليكاسيون ديالك او نيفو ديال اليو اي اولا ديال اليوزر انترفيس اولا ديال ليوتيليزاتور اولا لابليكاسيون اون جينيرال. وكاينين عاوتاني دي روكيت كيتصيفطوا للسيرفر، بحال مثلا كتبغي دير لاجو لا سوبريسيون اي انسي دو سويت. دونك قلنا هاد الكوميونيكاسيون كدار من طرف واحد الاو ار ام. هاد الاو ار ام اللي مطروحين بزاف، سير شوف السي شارب اولا في الدوت نت. كاينه الاي دي او دوت نت اكتيف اكس داتا اوبجكت، وكاينه الاي اف كور اولا الاي اف فريم ورك. دونك لونتيتي فريم ورك كور. حنا نمشيو الاي دي او دوت نت. الاي دي او دوت نت بيان سور حتى هو تيخدموا به الناس بزاف. دونك انا شنو اللي غنفضل؟ واش نخدم ب المود ديكونيكتي، يعني نجيب داتا في لابليكاسيون ندير لها سيف او نيفو ديال الميموري ديال عند يوزر، وديك الساعه ملي نبغي ندير شي سيف تا نسالي ليوتيليزاتور غادي يدير ليا واحد السيف ديك الساعه. واخا هنا كتلقى واحد الاشكال هو بيان سور شنو هو؟ انت بيان سور غتمشي تجيب الداتا، غتخلي ليوتيليزاتور يبدا يدير لي مانيبيلاسيون ديالو اولا لي موديفيكاسيون ديالو، يدير لاجو لا سوبريسيون الابديت اولا لا موديفيكاسيون انسي دو سويت. تخيل معايا مثلا طفالي البيسي، دونك خصك تكون داير واحد الباك اب او نيفو ديال لا ميموار اول حاجه. دونك هادشي خصكم تفكروا فيه. دونك انت ملي تكون كديفلوبي لابليكاسيون حاول تحط راسك في داك ليوتيليزاتور راه ما يمكنش تقول راه عنده اي 5 ولا عنده الدو ديما داير او لا. دونك تقدر تفالي لا ماشين، يقدر تكون عنده لا ميموار او لا الكاباسيتي ميموار قليله، انت اللي غتمشي تجيب لا الداتا من بازو دوني وغتحطها عنده او نيفو ديال الرام، والرام ديالو غتبلوك غتنفخ. دونك هنا كيبداو يطرحوا مشاكل. دونك ديك الساعه كتضطر انك تخدم بالمود كونيكتي. مود كونيكتي يعني اي حاجه كنمشي كندير دي روكيت اولا دي كوموند مع البازو دوني. كنبغي ندير لاجو كنديرها، كنبغي ندير سيليكت كنديرها. دونك ديما انا اون كور دو كومونيكاسيون مع السيرفر. هنا كاين عاوتاني واحد الاشكال اخر. الاشكال هو خصني نشوف السيرفر لو سيرفر سوا ماي اس كيو ال سوا اوراكل سوا اس كيو ال سيرفر. خصني نشوف لا كاباسيتي ديالو واش قادر يستحمل هذيك لي روكيت اشاك فوا. تخيلش انت بوحدك اللي كدير ديك لو روكيت، تخيل معايا عندك 1000 يوتيليزاتور ولا 2000 او 3000 خدامين كيديروا دي كوموند اولا دي روكيت عند السيرفر. دونك ديك الساعه كتفكر انت السيرفر تكون لا كاباسيتي ديالو مزيانه. ثاني حاجه عاوتاني كتفكر في الريزو في النيتورك، خص يكون لو ريزو مزيان. علاش؟ لانك كدير واحد الريكويست فيا لو ريزو. الوغ هذيك الريكويست خص تشوف على عاوتاني حسب الباندويد على حسب الدي بي. دونك هنا كتشوف على حسب لو بوزوان ديال لابليكاسيون ديالك اولا ديال البروجي اللي غتصاوبوا لو كليون اولا غتحطوه في واحد السوسيتي. دونك على حسب لو بوزوان كتعرف اين مود تخدم به. دونك نتمنى نكون جاوبتك مد نويس.